مرشحة زينة منذر. مسا بيروت، مسا أهل بيروت الطيبين. نحن أخذنا قرارنا نواجه بسلاح الموقف، بسلاح الحق، وبسلاح القانون. قررنا نتحدى بكل فخر أرباب الفساد والمحاصصة والمذهبية اللي بعدهم متحكمين بمصيرنا وبمصيركم. الأحد دوركم انتو. كتار من الوطنيين الشرفاء حسموا قرارهم، بس اللي قدرت منظومة الفساد تزرع لهم اليأس بنفوسهم بقلهم. لأيمتى بدنا نضل ساكتين؟ لأيمتى بدنا نضل خادعين لحكام أبرز إنجازاتهم الجوع والعتمة والحرمان والموت؟ شو بعد في شي تخسروه؟ بعد بكفي ذل، بكفينا خوف. خدوا موقف، واجهوا، علوا الصوت، هيدي آخر فرصة. حاسبون على سرقة صحتكم، حاسبون على سرقة بسمتكم، حاسبون على سرقة جنى عمركم وتهجير أولادكم، حاسبون على اغتيال مدينتكم، ابعون عن كراسيهم اللي قرفت منهم ومن فسادهم، اكسرولن عن جهيتهم ونرجسيتهم، اكسرولن عن جهيتهم ونرجسيتهم، وخلي صدى اصواتكم تلحقهم لمماتهم. يا نهار التنين نمشي كلنا راسنا مرفوع لحتى ما يلعنا التاريخ، لانه كان لنا شرف المحاولة، او خلينا نستعد للعيش بمذلة ونتحمل مسؤولية خياراتنا. نحن قررنا وبرينا ذمتنا تجاه اولادنا وتجاه وطننا، والباقي عليكم انتم. كلمة المرشح.